كاين واحد ال village عندنا ليه لا داعي لذكر الله، راك عارف الشاع بسلفة، كان وقتها القرص وذاك والله مش عارف شو يقولوا له. المهم اللي يلحق يجيب سيمين تاع قهوة وسيمين تاع سكر وبيع وزه، بيع القهوة والسكر ووهرن كلهم، وارجع دير dossier واحد اخر. المهم dossier هز dossier هز بيع dossier هز بيع dossier هز بيع. كاين واحد السيد محروق عليه الحلفايه قلع قاعد. ناضوا لي جماعة قالوا انت وش بيك؟ الناس راح طير منا وش الحالات، ها قفز شوية الحق dossier كذا فوتوكوبي ريقل الحالة تربح راك مرفه تعشي متهني. قال لهم شنو الحين؟ قالوا له دير فيها dossier تلحق السيمين تاع قهوة وسيمين تاع سكر، تنح منهم 5 كيلو ديرهم معروف والاخرى كاع بيع وزن. شو راه عليك؟ تراك تظل تحك فيك رايك انت راك ولي تلبس 45 آلة. دير كروسة، دير كروسة embrayage كذا تزهى منا. المهم كبروها له في راسه وعوال يدير dossier جان. المهم لحق راني نقول لك النكوه هذيك كانت خضراء حشيشي، ما جبدهاش كاع، ما سحقهاش كل، لا في شهادة لا في فوتوكوبي لا في dossier، ملي خدمها يابسة هذيك النكوه، يلحق ويحطها في الفوتوكوبي ذيك دير 38 50 70 غاليزي قرمش هذيك النكوه ذيك، ولات راني نقول لك gâteau biscuit قرمشها بالفوتوكوبي. لقط زوج دوسيات يلحق الكارلو ولا تاع الجزائر ويفز. دخل ليهم عند 8 تاع الصباح، حط لهم الدوسيات قال لهم يا بوي الحديث دواء، تبداو بيا انا اخوكم راني قاصب وراني ما ديتش كاع، هاكم تقولوا اصبر والله راه هذه الاولى وراني بلا قهوة في الدار وتطلقوني درك، وهذا راه dossier وهذا صدقه، كش من يجي يعطلو به هذه انا. المهم تبداو بيا درك. شد له سيد dossier bon تراك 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 تراك، قال له mais واش تحوست؟ شنو باش نعاود؟ داخل الحانوت هنا قهوة وسكر زوج سميات واطلقني ناخذ. قال له ما كانش القهوة ما نشربش ليتاي هنا، ما مشتيش. قال له شنو ما تشربش ليتاي راك في القهوة؟ راني نقول لك القهوة والسكر ما كانش قضاو. قال له واش قعدت؟ قال له قعدت لنا الزبدة، والزبده معناها القهوة سيمي قهوة، الزبدة 4 سيميات زبدة. قال له قعدوا لك تدي 4 سيميات زبدة. قال له رايح نسمق في ادرارنا. قال له راني تم الراس تنبسسها بالزبده ذيك، لما نديها déjà يوجعني قلبي انا، وجني ندير لها الرب انا نذوبها والعرعار ونلعب هادها انا، ما كانش ديج الزبدة انا وتدور على قلبي وما نشتيهاش. قال له شنو تدور على قلبك راه نعرف فيك انا، كانش تدي زبدة ولا ما تديش؟ انا ما عنديش الزبدة والذوب لي اوت اوت، راني نقول لك اوت سخانه مريحه افضل تقو. هيا خرج لبرا مع جماعته ذوك اللي ماهرين ومعولين على الباي، قالوا له شوف راهم يديروا لك في القوالب dossier ك راه عندهم، تقول ما نديش الزبدة يقولوا لك معليش نعطوك المارغرين ومن بعد يهفوك، ومن بعد تلقى روحك ما دي زيت السانقو وما يمشيلكش، تاخذ رايي ارجع ادي زبدة. رجع قال لهم خلاص راني شريت لها القارص انا ندي زبدة. قالوا له bon كذا من سني ابصم كذا بالعشرة اتعهد ديك تعطي واطلقني مش نتيجة كذا يا بوي. العشرة كملوا له الاجراءات، قالوا له عطاو له ال bon، قالوا له روح ال dépôt باش تهز. الحق ل 12 لل dépôt. السميات كاينين قال هينو الهينو هذوك الخشان حقا قاش شواطم وقاس خان هذاك الهينو. المهم يسرجوا له هذوك القوالب نتاع الزبدة هذوك في الازرق ويطلعوهم له في السميات هذوك الاهرامات في الازرق، وفيهم البقرة تاع هولندا ذي قامت بس عاملاك وفز. المهم جاو خارجين بسميات ما خرجوش من الكومبرومون ديك ويدخلوا في الشفال فيراجات، العقب الكامي يلوح في السخانه والجبل يلوح في السخانه وال circulation وحبس الطريق، وقالت الزبدة ذيك تقطر. وعادت الزبدة ذوب راك عارف، عادت الكروسه اللي تجي مدوبليات وبها الزبدة تعملها، وعاد الكاميو يدور دورتين لقدام ويرجع 10 متر لور، عاد كارج ذاك السيمي عاملها طالع يا واحد القرد هبط ياكل في كفريطه وقعد زلاق يتكلم سيقو يتلا سيقو. المهم الجبل تبسس، عاد العزايج هذيك تفتل في الطعام في القودرو زبدة قاعد راني نقول لك زلقت شفه زلقت دخلت في بوكازول. المهم الجزائر تكات راني نقول لك الكره الارضية عاد تدور دوره وتعمل زيط ترجع، راني نقول لك زلقها بالزبودات هذيك، اضرب يمشي ويقطر اضرب يمشي ويقطر اضرب يمشي ويقطر في بوكازول قعد له ربع سيمي من الرابعة ذوك. والاخرى كاع قال كاقط كاقط الازرق ذاك تاع القوالب، كي يذوب القالبه يقعد قال كاقط. قال لك هذو نبيعهم المكتبه، نقول له ديرهم قلبات، جاية داخله تاع l'école. وكراه من الزبدة ذيك، قا جا داخل بوكازول، لقى واحد السيد عنده سوبر 5 حمراء حابس له panne. قال له المعلم تبيعو تبرز؟ قال له مبرز. تبرزها ليش بالزبده ذايبه والله مجموله دابا راسك؟ قال له نبدلها لك بالمجموله، ذايبه ما نديهاش هنا. قال له ذايبه انا نحس هنا. قال له دابا راسك، قطاس فيها ضرب. المهم كرا لها جماعة chantier، قال لهم روحوا تقداو الزبدة ذايبه ذيك chantier مقاول. قال له قدا خالص ب 70,000 زبدة، اشري لهم قاع السكر نتاع. طلع ال chantier ذاك يقطس في السيمي اللور، ها ما تاكلش سهام خوك وعقب ذيك راني ماديها للدار. المهم بدل الزبدة هذيك بال Super 5 الحمراء ويفز بها، راه يقتل هو يعود في الدخلة نتاع وسارة وهو تقلب، زادت راحت سيبر 5 ذيك. المهم سقام له مروح ومجي للجزائر بزوج ملاير، راك عارف الجنة تدخل قبل 1.5 مليار، تبني جامع ب1.5 مليار تدخل الجنة. سقامت له بزوج، مش هاي حاكمتو كريزه، قال لك لازمني نعاودها انا ما فيهاش. وعاد يقابر في البلديات يحوس يسرق تعريف باش يخرج به dossier واحد اخر. المهم قاعد يقابر في القامقه ذيك يسرق تعريف ويفحت فيه، يجري به واحد 2 كيلو، من بعد كي ضرب لقاه المولود كذا الجنس ذكر في عمره 6 شهور، طفل في عمره 6 شهور اش راح يتخرج عليه؟ من بعد والله قراه بصح واش خرج به؟ خرج به semi تاع couche، راه ضرب يلبس ذاك الطفل الراجل couche بال fermeture، couche بال bretelles، couche serrée، couche بال double bande Lotus، راه ضرب يلبس في الحال ويفرق في الميلود les couches هذه.